هكاك بخير. الحمد لله. اسميتك؟ سميتي مريم. تبارك الله، مريم، شحال في عمرك؟ عمري 20. 20، تبارك الله، باقا صغيره. شوية، في كازا. مريم 20 عام، بلاتي عا باش دقه دقه. مريم 20 عام، فين ساكنه؟ كازا. كازا، مزيان. وفايته مزوجه؟ لا، jamais de la vie. عزبه؟ طبيعة الحال. مزيان مزيان. قولي لي اش كديري في حياتك؟ يلا ساليت القراية دابا، يلا تخرجت، صافي. يلا ساليتي القرايه، شنو كتخدمي؟ ما كنخدم الصراحة، يلا واخا، تخرجت. اشنو قريتي؟ تاني وصلتي في المستوى الدراسي؟ شديت الباك، قريت après السياحة، ومن بعدها قريت في la santé. مزيان. كتكمي؟ كتشربي؟ كديري شي بليه؟ نهائيا. والو؟ نهائيا. مزيان. وكتصلي ولا ما كتصليش؟ صراحة كنقطع لأنه كنت مخربقة مع القراية، mais دابا صافي، الوقت كله ديالي. هكاك مزيان. واخا، قولي لي، هاد السيد اللي باغا تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بينه وبين؟ أهم حاجة هي من 27 الفوق. من 27 تالي تقريبا؟ ماشي مشكل، يعني غير من 27 الفوق. اه. من 27 الفوق. الفوق تالي. الصراحة ما عارفاش، المهم من 27 الفوق. المهم أهم حاجة ما يكون صغير، ما يكونش باقي ولد صغير. وشنو هي المواصفات اللي باغا في هاد الراجل؟ مواصفات يكون شوية طول، شوية الزين، ويكون خدام ميسور اللي تعول عليه في الوقت. هكاك، واخا. شكون اللي مهتم باش سميتك؟ مريم. مريم. يلا، اللي مهتم مريم يكتب مهتم. يلا نشوفوا شي واحد هنايا مهتم. مريم عندها 22 عام، ساكنه في كازا. الا كان شي انسان معقول.